بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم أحبابي في الله. أحبابي في الله، موضوعنا اليوم مهم جدا جدا، موضوع الأبناء وعقوق الأبناء وما أكثر عقوقهم. مشكل عظيم واعص أحس به كل الناس. يعني هذا الموضوع عويص جدا، خاصة في زمننا هذا، زمن الإنترنت والإعلام. عقوق الأبناء في الحقيقة أطباء النفس يعاضونه للآباء. يعني الآباء مفرطون كثيرا في أبنائهم، لأن الابن يعني الأبناء كالتربة الخصبة، إذا زرعت فيها طيبا ينبت نباته طيب، وإذا زرعت فيها شرا ينبت نباتا شرا. وبعض الآباء، يعني إذا قلنا الآباء هم المفرطين ماشي بقصد، كتت حبنا لأبنائنا تفرطوا فيهم، كتت لي نحبوهم بزاف، نفرط في تذليلهم وعدم الاعتناء بهم وهم صغار. يعني هذوك الأعوام الأولى تاع التربية نكونوا مفرطين في تربيتهم، ماشي لاتين بهم كثير. يعني ما كناش نزرعوا فيهم الأخلاق الحميدة من أول الأشهر، يعني من شهر 12 شهر الأولى أو 6 شهور الأولى، أو ما نكونوش نزرعوا في البذرة الطيبة في أبنائنا. ولهذا بعد مرور الوقت يتأزم الأمر حتى يصبحوا شابا، ويصبح الشباب والبنات لديهم عقوق نحو أوليائهم. علمناهم ياخذوا برك، علمناهم الأنانية بلا ما تركناهم للمعلمين. يعني ولادنا نهار كامل هما في المدارس، ما نعرفهمش واش، ما نتابعناهمش، ما نعرفهمش واش راهم يديروا في برا مع المعلمين او مع التلاميذ او مع الأصدقاء. فهذا هو التفريط بدون أن جرت بنا الدنيا فقط، وفرطنا في تربيتهم بطريقة بدون قصد، بدون قصد. أحبابي في الله، فرطنا في الإكثار من تدليلهم، وعلمناهم يكونوا أنانيين، خاطش كلشي يحبوا نعطوه لهم من كل شيء. ما علمناهمش يخدموا، ما علمناهمش يكونوا معتمدين على أنفسهم. خرجناهم ضعاف، يعني نفسانيين، اللي يسحقوها يجيبوها واللي يسحقوها نعطوها لهم. هذا هو التفريط، يعني التفريط بشدة حبنا إليهم. هاي العلماء النفس يقولوا باللي التفريط كان في السنوات الأولى هي المهمة. السنوات الأولى هي المهمة في تكوين شخصية الابن، ابنك أو ابنتك. أحبابي في الله، ما دخلنا لهمش المساجد، ما تبعناهمش، ما حفظناهمش القرآن وهما صغار. اعتمدنا على المدارس، والمدارس يعني كانوا يعني كأنهم فئران تجارب، كل مرة يتبدلوا المواضيع بتاعهم، وما قدروش يكملوا يستوعبوا، ما قدروش يستوعبوا. والشارع كذلك، كاين اللي يرمي ولادو بزاف للشارع، ما يتبعهمش في الشوارع، ما يعرفش شكون اصدقائهم، ما يعرفش شكون معاه منهم يدوروا. حتى يعني هكذا تجري الدنيا، يصبحوا شباب وضعاف ويتعلموا. يعني علمناهم نمدوا لهم كلش، من نهار اللي ما يكونش عندهم يولوا يرفدوا الحاجه، ولا يولوا يخزروا بنظره كي الاب يعيط عليهم، خاطش والف ما يعيطش عليهم، حتى كي يعيط عليهم يولوا يخزروا فيه بنظره عجيبه، يعني بعينين يعني تاع كره للوالدين. هما ما همش عارفين، ما عطينا لهمش الطريق الصحيح باش يعرفوا ولا راهم غالطين ولا ما همش غالطين. والكل هذا يعند في هذا، هذا يعند في هذا، فلانة واش راه شري لي، فلانة الاهل تاعو داروا له هكا دير لي، فلانة. فهمتوا؟ ما علمناهمش يعتمدوا على انفسهم، ما علمناهمش يجيبوا مصدر المال والعمل من الحلال. قعدنا نعطيو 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 لهم حتى يعني خسرناهم كامل. كي نحبوا نعاودوا نشدوا نحكموا شي صعيب، نكونوا احنا عينا مع العمر ويكونوا هما كبروا، والصعيب باش نردوهم للطريق الصحيح، الطريق السوي.
هذه المشكلة احنا وحنا مشكلتنا أكثر من البلدان الأوروبية. يعني البلدان الأوروبية يعلموا الطفل يعمل، أو يقرأ ويروح يخدم، أو يقرأ في الجامعة ويزيد سوايع تاع عمل، يخدم سيرفور، يجيب كتب من العمل تاعو. فقط احنا في العالمنا الإسلامي اللي دللنا ولادنا كثيرا، حتى ولاو أصبحوا يعني أضحوكة المجتمعات. يعني شباب أضحوكة، بيضحك على كل حاجة، يقول كلام بذيء يعني قدام الأهل تاعو بلا ما يفيق، ماهوش فايق بلي خاطش، بلا ما يفيق بلا ما والو. هذه هي الحقيقة تاع عقوق الأبناء. 99% احنا اللي كنا السبب في عقوقهم، لاخاطش التربة كانت خصبة، ما عرفناش نزرعوها بنبات طيب. ما عطينا لهمش القاعدة الأولى اللي هو القرآن، خلق النبي، أخلاق النبي. ما تخرجوش من المساجد، ما تخرجوش من بيت يعني فيه التقوى. ولاو ماديين لأننا قدامهم نهضروا على المادة، ولاو ماديين لأن قدامهم نقولوا غير ما كانش، ما نقولوش الحمد لله. ولكن يعني ما نقولوا ما راحش الوقت، مادامنا حيين لازم نقضوهم ونقضوا أنفسنا باش نرجعوهم إلى الطريق السوي، لاخاطش بعد الدنيا توري لهم بلي كانوا على طريق ضلال. بالزمن، بمرور الزمان، هما كذلك سوف يعرفوا كي يشوفوا روحهم ما قدروا يديروا والو، يعرفوا بلي هم على ضلال وعلى في طريق الضلال، وبلي الصحبة اللي ماشي مليحة ما عندها وين تدي. إذا كاين فيه آيات بينات. كاين هذه في سورة الأحقاف اللي هي سورة مكية وآيتها 35، رقم تاعها 46. هذه موجود فيها آية عظيمة. الأولياء لازم نديروها ورد. احنا الأول قبل ما نعلم ولادنا ونردهم نديروها ورد تاعنا يومي. هذا دعاء لسيدنا داود، سيدنا سليمان عليه السلام. أغلبية الأدعية في كتاب القرآن هم أدعية لأنبياء ورسل من أولي العزم من الرسل. يعني الرسل اللي كانوا عندهم كتب وكانوا عندهم أولي العزم من الرسل، دعاوا في دعائهم كان مستجاب. وأئمتنا وعلماؤنا هما اللي دلونا على هذه الآيات، حتى احنا ما نعرفوش نقرأ وما نفهموش لماذا نزلت هذه الآية، نقرأها من قلبنا فقط. ولكن كما قلنا قرآننا العظيم فيه أسرار عظيمة، فيه تجليات، نزل على محمد صلى الله عليه وسلم بالحق. ولهذا يلزم التشبت، آن الأوان التشبت بالقرآن العظيم. وفي زمن الحروب والشقاق وزمن الفتن وزمن العقوق الوالدين ما عدناش حل إلا أن نرجع إلى كتاب الله وإلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه الآية أقرأها لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة، قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، واصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. واصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. شايفين هنا النبي عليه الصلاة عليه السلام، إني تبت إليك وإني من المسلمين، يطلب التوبة والغفران من الله لكي يصلح له أبناؤه. تقرأوا هذه الآية 41 مرة وأنتم ساجدون بعد كل صلاة. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، واصلح لي في ذريتي إني تبت إليك إني من المسلمين وإني من المسلمين. كي تلحقوا إني تبت إليك وإني مسلم،
تعاد 7 مرات. كل ما تقراوها مرة تعاد هذه 7 مرات. كل ما تقراو ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي، تقراوها 7 مرات، تقراوها مرة، تقراها 7 مرات. في السجود أحبابي في الله، خاصة في هذه الأيام المباركة من أوائل شهر شعبان. نحن اليوم عندنا في 3 من شهر شعبان، هذه الأشهر التي يرفع فيها الأعمال لله. شهر شعبان ترفع فيها الأعمال لله. هما أشهر، كاين أشهر حرم، كاين أشهر شوال وشعبان رمضان التي ترفع فيها الأعمال لله. تعاد هذه بنية إصلاح الذرية، تقرأ كورد مدة اللي قدرتي عليها سيدتي، 41 يوم بعد كل صلاة، أسبوع تقرأينها في ماء ويشربها أبناؤك، وتستطيع أن تشرب منها كذلك. تقرأيها في ماء وتشربي منها أنت وأبنائك باش يعطي السكون في البيت مع الأبناء، وإن شاء الله ربي يردنا أبنائنا إلى الطريق الصحيح، إلى طاعة الله. كي يطيعوا الله احنا هذاك واش احنا نرضاو، نحبوهم كي يطيعوا الله، كي يطيعوا الله صافي يطاعونا، يولي عنده الخشوع، يولي يعرف قيمة الأم، قيمة الأب، قيمة الجد، الجدة، الأهل، يولي ما عندوش العقوق، يولي يعرف قيمة الجار. ما كاش اللي يعلم له، احنا اللي قصرنا في تعليمهم وعطائهم. خاطش تكلنا على المدارس، والمدارس عندهم تقرير يتبعوه، ما يتبعوش تربية أخلاقية كما كان زمان. حتى ما يكفيش، حتى ولو السوايع اللي كانوا يقراوهم ما يكفيش، حتى ولو كاين تربية إسلامية في الآخر ما يكفيهمش. تلحقي إني تبت إليك وإني من المسلمين تعاد 7 مرات، أو تقرأيها في كوب ماء ويشرب منها الجميع مدة أسبوع. لا ضفتي لها الريحان باش تكون الاستجابة أسرع. كما ذكرتكم أحبابي في الله، القراءة تكون، نبدأ بالصلاة على النبي، ركعتين، كونوا على طهارة بين الشفع والوتر أو في قيام الليل، نكون على طهارة، نتجه للقبلة، نركع ركعتين أو سجدتين لاستجابة الدعاء، ونقوم بهذه الأوراد لتسريع الاستجابة. وإلا نقراوها بعد كل صلاة 21 مرة. وكي نلحقوا إني تبت إليك وإني من المسلمين نعيدها 7 مرات. وقلنا توجور الأعداد تكون فردية، دائما الأعداد تكون فردية يا أحبابي في الله. نقراو، لقينا الآية 7 مرات، هذه نعاودوها 7 مرات في كل آية. لقيناها 21 مرة، هذه نقراها 7 مرات في كل ما نعاودوا الآية. لقيناها 41 مرة، هذه كذلك نقراها 7 مرات. ولكن نتابع الطريقة لتسهيل الاستجابة أحبابي في الله. ونكون متوضين متجهين نحو القبلة بين الشفع والوتر، ركعتين لاستجابة الدعاء. نبدأ بالصلاة على النبي 100 مرة، الصلاة الإبراهيمية أو النارية أو صلاة الفتح. نشعل بخور العود أو أي طيب يعني في البيت لتلطيف الجو. هذا كله يندار قبل ما نقوم الليل أو نقوم بعد القراءة، قبل قراءة القرآن. ولا حبذا في قيام الليل في هذه الأيام المباركات لكي تكون الاستجابة. صدقوني يا إخوتي، وعدنا ربي يستجيب المؤمنين، وعدت ربي أنت يا أيتها المؤمنة الصالحة، وعدت بإني تبت إليك، أنك وعدت الله أنك تتوبين إليه، وإني من المسلمين. لماذا؟ خاطش الأبناء تاعنا يعاندونا، الأبناء تاعنا كيكونوا صاي يفرضوا علينا الأخلاق. ممكن تعلميه ما يتعلمش، بصح كي يشوفك يعاود يدير واش كنتي ديري. ولا كنتي طماع وتهضري على المال، ابنك صدقيني حيهب لك، يخرج طماع، يحوس غير على ما يحوسش على الحنان ويحوس. لا كنتي حنينه يخرج حنين كيما انت، يدور يعاود يولي حنين. لا كنتي صادقه يخرج صادق كيما انت. حتى ولو تروح الدنيا تعاود يولي يعاود يدير نفس الاخر اللي يديروا الام ولا الاب. ولادنا كاين عقوق، مشكل راه فينا
والدليل في هذه الآية. لازم نعلن توبتنا إلى الله، نديروا عقد مع الله تاع التوبة باش أبنائنا يولوا للطريق، وبإذن الله يولوا للطريق. عقوق الأبناء هذه ماشي حاجة جيدة. ملي خلق الإنسان في الدنيا نزل إبليس على الأرض. كاين سيدنا آدم كان عنده ابن عاق، سيدنا نوح كذلك، سيدنا. عقوق الوالدين قديمة، ولكن الآن تفشت هذه الظاهرة، تفشي الظاهرة بشكل مخيف، تفشت الظاهرة. نقرأ هذه الآية قلنا 21 مرة، ونعيد هذه الآية: إني تبت إليك. نقرأ الآية: ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي، حتى إني تبت إليك وإني من المسلمين. هذه توعد 7 مرات. نقرأ هذه مرة، نقرأ الآية هذه 7 مرات ونحن ساجدين بعد كل صلاة، ولا ما قدرتش ندير بها قيام الليل، ونصلي بها وندعي في السجود. أو تقرأ على كأس من الماء لتسهيل، تقرأ على كأس من الماء ويشرب منها كامل اللي في البيت. ولكن كما قلت نقرأ سورة الفاتحة أولا، الصلاة على النبي ثانيا، ونقرأ هذه الآية ويشرب منها كامل اللي في البيت. هذه الآية عجيبة باش ما يكونش كاين عقوق في البيت، عقوق الأبناء، وطيح السكينة في البيت، ولادك يولوا لاباس عليهم، يوليش راسهم في السماء. كاين كذلك سورة الفاتحة أحبابي في الله، فاتحة الكتاب. بسم الله. فاتحة الكتاب، فاتحة الكتاب 7 المثاني، تقرأ 70 مرة على كوب ماء بالطريقة التي قلتها. ركعتين استجابة الدعاء، متجهين القبلة، على طهارة، نصلي على النبي 100 مرة، نية لإصلاح ذات البين أو إصلاح الأبناء، نقرأها 70 مرة على كوب ماء. الوقت اللي حبيتي سيدتي، هذه في خاصة صباحا بعد الفجر، بعد صلاة الصبح، ويشرب منها كل ما في البيت. فاتحة الكتاب كذلك سريعة في تلطيف الجو ما بين الأهل والأبناء، وتشوفوا الفرق من الأسبوع الأول. فقط اليقين، لازم نكونوا متيقين أن كتاب الله هو الشافي. لازم نكونوا متيقين بأن الله هو الشافي فقط. نشدوا ونقراو ونعاودوا ونشربوا ولادنا ونشربوا حنا ونعاودوا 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 حتى يطيعونا، حتى يولوا الطريق المستقيم. ندو حنا أجر ونردوهم هما الطريق. وكثرة الاستغفار، صدقوني يا أحبابي في الله، كثرة الاستغفار كسر الحجر. كثرة الاستغفار يستجاب الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تقرأوها في كوب ماء، تشربوا منها كامل بالعقل، بالعقل يتنحوا العوارض، ويولوا أبنائنا الحضنة ولا حضن القرآن العظيم، ويولوا يعني وش فيها كل جمعة ندو ولادنا معنا، يلا نوض روح توضى مشي تروح الجامع، العصر نوض مشي نروحوا للجامع نقراو شوية قرآن. يعني طريقة، يعني هذه الحيل باش نردوا الأبناء ونعطيو لهم ثقة في نفسهم وثقة في قرآنهم، في القرآن الكريم. بالعقل، بالعقل يولوا قبل ما يكبروا، قبل ما يكبروا حتى يولوا ما يسمعوا لحتى واحد، تديهم الدنيا. هذا هو التقصير. كان بكري كل واحد يدي ولادو معاه الجامع، يحفظوا من العصر للمغرب، كاين الحفظ، ندي وليدي هو ويحفظ مع الكبار، والابن تاعو يحفظ مع الصغار. هذه الطريقة تعطي النتيجة. طريقة على السلف الصالح هي اللي تعطي نتيجة. علاه احنا اللي مقصرين؟
شكون اللي يقول لولادهم مشي لبسوا مشي يلاه معايا الى المسجد؟ قليل. يروح يلعب الدومين وما يروحش للجامع. كيفاش تحوس هذا الطفل؟ تعطي له مثل، انت ما تكونش هو المثل تاعو الاعلى. احنا المثل تاعنا الحقيقي هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الاطفال ولا الشباب اللي دوك ما عندهمش ما عندهمش مثل اعلى، تايهين، لان ما كاش عندهم مثل اعلى. ما علمناهمش بلي المثل تاعهم هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما علمناهمش بلي رزقه مكتوب عند ربي، يجري ولا يجري ولا يسرق ولا يطيح، ولا رزقه مكتوب. الا شويه شويه ولا بزاف عند ربي، رزقه مكتوب. ماشي حتى يسرقوا ولا حتى يخطفوا ولا حتى يدير واش يدير. كون ما يغنيش الله، ما يغناش، لا يغنى. احبابي في الله، طريقه السلف هي يلبس الاب حوايجه، وكل عصر يدي ولادو يحفظوا معه في الجامع، هو يحفظ وهما يحفظوا مع اللي قدهم. هذه طريقه السلف. الجمعه كذلك يطيب، يعني يطهر روحه ويروح للمسجد الصباح ويدي ولاده معاه. هذه هي الطريقة الصحيحة. حفظ التربية، الأخلاق، المثل الأعلى هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. القرآن كان خلقه القرآن. احنا هما الشباب بعيد على القرآن، واش من خلق يولي عنده؟ يضيع نفسه ما يفيقش. هكذا أحبابي في الله، انتهى هذا الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.